دائما العنبر قبل ما يكون طعام فهو تراث، تراث الأجيال القديمة، تراث تغازل به الشعراء والكتاب. 11 ساعة ظل الكهرباء تشتغل، هسه ساعتين. كل نقصه هو من الماء والسماد، يعني ما يعطونا ماي. يوم يلا يستلمون من عندنا، 30 يوم مرات يلا يستلمون، يطب الحاصل جوا. وين محتكرين يا جماعة، لا تصدير ولا محزنون، مو مثل قبل المبيدات بلاش، السماد بلاش.